الحاجه الثانيه فكره التمديد دي اوحت لي بحل المشكله كتير من السيدات بتعاني منه، ربما الرجال. مناطق السمراء الغامقه، مناطق الحساسه، او في بعض الناس تحت الابيضين، الستات كتير قوي كلمتنا واشتكت من الموضوع ده. انتوا ممكن تستخدموا التكنيك ده ليها؟ لا، دي بتبقى الوسائل العلاجيه الافضل ليها هي الوسائل العلاجيه الغير جراحيه، لان الغمقان ده بيحصل نتيجه ايه؟ خصوصا في المناطق الحساسه، نتيجه ان الشعر بيكون موجود، فبالتالي هي بتقوم بازاله الشعر بطريقه تقليديه مع الالتهابات اللي ممكن تحصل، مع وجود احتكاكات دايما، مع وجود العرق، مع وجود بعض البكتيريا، ده بيعمل غمقان في لون الجلد.